السلام عليكم ورحمة الله البنات، اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم غريبة بدقيق الفينو spécial. بسم الله. ندوزو للمقادير. عندي هنايا 600 غرام ديال دقيق الفينو نوعية ممتازة، عندي ال vanille poudre، عندي جوج خمارات، غندير خمارة ونص، خمارة كاملة ونص ديال الخميره الاخرى، وعندي كذلك فلو vanille، وما نساوش قبيصه د الملحة، وعندي 140 غرام ديال الزيت النباتية، كاس العنبه ما عامرش، 140 غرام كاس العنبه ما عامرش، ومن الاحسن الميزان. عندي 140 غرام ديال السكر حبيبات مطحون، كاس العنبه عامر حتى الفوق، وعندي 50 غرام ديال الكوك، 50 غرام الكوك ميدم، فايت نص كاس العنبه، ومن الاحسن الميزان 50 غرام. وعندي كذلك 3 ديال البيضات 160 غرام، وعندي معلقه كبيرة ديال المعجون ديال المشماش، وعندي هنايا معلقه كبيرة ديال القشور ديال الحامض او الليمون. ندوزو للطريقة ان شاء الله. كنطحنوا السكر حبيبات البنات، كيجينا ساهل في الخدمة. ما كنضيفوش الدقيق في مرة. ما نديروهاش قاصحة البنات، كتجي بهذا الشكل البنات، ما تكونش قاصحة وما تكونش خفيفة. نعبر دابا شحال بقى ليا من دقيق الفينو ونرجع معكم ان شاء الله. رجعت معكم البنات بعد ما عبرت الدقيق وعبرت الكويرات، درت 24، ممكن ديروا 22، واللي بغاها صغيرة يدير 20. وعبرت الدقيق دخلت ليا 500 غرام، 500 غرام ديال الدقيق اللي دخلت ليا في العجين دقيق الفينو. سريعة. ودابا البنات كنفندها في السكر spécial، سكر glacé. وكنضغط عليها شوية البنات، كنديرها في السكر glacé. ها هي الغريبة البنات، غندخلها دابا للفران. شعلته من قبل، سخن مزيان وطفيت لتحت ونقصت الفوق. ندخلها دابا الفران ونرجع معكم ان شاء الله. هي الغريبة البنات بعد ما خرجتها من الفران، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، كتجي رائعة. هي الغريبة البنات بعد ما وجدات، كنتمنى تجربوها، ناجحة من اول تجربه. بالنسبة لدقيق الفينو خدات ليا انا 500 غرام، لان عندي الفينو حرش، ممكن نتوما تمشي معكم حتى ل 520 غرام. وبالصحه والراحة، نتلاقاو في حصة جديدة.